طيب ده اول فيديو نصوره بره الاستوديو، بصراحه الموضوع موتر جدا، بس قلت يعني نجرب تجربه جديده. فانا رحت مكان عندنا في اسكندريه اسمه جليم باي. جليم باي ده بقى مكان كده على البحر وبتاع، مليان مطاعم، بعدين شايفين الفيو بقى بحر يعني شغل عالي قوي. ودورت بقى في المكان لقيت فيه كذا مطعم كذا كافيه، فانا قلت نختار مطعم كده عليه زحمه واسعاره برده تكون كويسه. فرحت مكان اسمه نص رغيف، والصراحه الاسعار بتاعتهم كويسه. فتعالوا بقى نشوف هل السعر هيقابله كواليتي ولا لا. تعالوا نكتشف سوا. بس هو فكركم تعملوا لايك جامد للفيديو، عايزين نوصل الفيديو ده ل 10000 لايك، فكله يعمل لايك حالا من غير ما اطول عليكم. احنا دلوقتي طلبنا الاكل مستنيين يجي هنشوف. طيب وصل الاوردر اللي انا طلبته، كان طاجن فراخ كريسبي بالجبنه السايحه، والصراحه المنظر بتاعه مغري جدا، بتاع سخن كده والجو ساقع وعلى البحر وبتاع، الموضوع حلو جدا. والتاني حاجه بقى طلبتها هي طاسه صدق مشوي بالجبنه السايحه، برضه انا بحب الجبنه السايحه جدا جدا جدا. ودي كده الكميه اللي جت، الكميه كويسه والله. بعدين بقى مديني عيش كتير وانا بحب العيش وبتاع. تعالى نجرب. نبدا اول حاجه بقى بالطاجن المكرونه اللي مليانه فراخ جبنه ده. تعالوا بقى ناخد يعني غمزه كامله من البتاع. بصوا يا جدعان العظمه، اتفضلوا معايا بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا لازم نجربه مره ثانيه. بصوا هي كميكس فهي كلها متكامله من كل حاجه، كل حاجه فيها حلوه. الجبنه السايحه ظبطت الطعم قوي، البشاميل هنا طعمه رايق جدا جدا جدا. بس اكتر حاجه عجبتني واكتر حاجه انا حسيتها ظابطه الطاجن ده هو طعم الفراخ الكريسبي. تتبيله الفراخ الكريسبي بتاعتهم عظيمه عظيمه في الجون. يعني انا بص الفرخه ملحمه ازاي والمنظر بتاعها جامد ازاي. انا بدوقها كده لوحدها. تتبيله الفراخ بتاعتهم عالميه. دوق برده الجبنه لوحدها عشان نبقى ايه، دقنا كل حاجه لوحدها عشان دي كل حاجه حقها. الجبنه بتاعتهم حلوه بس تحسها جبنه موتزاريلا اكتر ما هي جبنه شيدر. يعني طعم الجبنه مش الحاجه الفاقعه، بس هي رايقه. يعني هي رايقه ظابطه الطعم كده، مش الحاجه اللي تبقى مغطيه الطعم، وده عاجبني فيها. وبص البشاميل عايز المكرونه ازاي. كل حاجه فيها حلوه. البشاميل نفسه تحس كده ان هو فيه حتت فراخ، وبعدين متبل نفس تتبيله الفراخ، ظبط الطعم قوي. دي اديها تقييم 9 من 10، جامده جدا. خش بقى على طاسه الصدوق الماشي بالجبنه السايحه. بص يا جدعان، بص يا جدعان كميه الصدوق بتاع مخدوم جدا، وبعدين كميه الجبنه كتير جدا برده. هي الجبنه تعتبر نشفت شويه بسبب السقعه والجو، بس يعني تعالوا بس ندوقها كده لوحدها. هي يعني الصدوق حاسه كده ناشف سيكه كده، مش اللي هو بيدوب في البوق. تحس ان هو يعني بيتمضغ كده شويه. طعم الجبنه نفس الجبنه اللي كانت موجوده في الطاجن من شويه، الجبنه هاديه كده. بس انا كنت افضل هنا ان يعني طعم الجبنه يبقى فاقع اكتر. بس هي يعني كميكس كده على بعضه، اللي هو الصدوق مع الجبنه مع الفلفل مع بتاع، يعني طعمها رايق. تعالوا بقى نجربهم بالعيش. ناخد بقى لقمه كامله من كل حاجه. بصوا يا جدعان عظمه اللقمه وشكلها جامد. تعالوا بقى ندوقها. بسم الله. على العيش ظبط الطعم قوي. يعني العيش على الطعم كده، حسيت ان انا باكل لقمه كده غنيه جدا. دي جامده جدا برده، بس هديها تقييم 8 من 10. طاجن الفراخ كان طعمه احلى بكتير، وغالبا ده بسبب طعم الفراخ نفسها وتتبيله الفراخ. فاحنا برده لو كنا جبنا طاسه فراخ بالجبنه السايحه، انا واثق ان هي كان هيبقى طعمها اعلى. ممكن نبقى نجربها في فيديو تاني. بس بقى انا هكمل الاكل صح عشان انا جعان جدا، والجو اللي بيبقى ساقع كده بيجوع. وطبعا تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب والفولو وكل الحاجات الجامده دي، عشان دي فيديوهات جامده جدا في السكه جايه. اشوفكم الفيديو اللي جاي. سلام.